علاش كنقولوا سيدي محمد وما كنقولوش احمد الصفريوي؟ هادشي اللي غادي نشوفو في هاد la vidéo. كنا متفقين بلا La Boîte à merveilles هي واحد ال roman autobiographique، رواية ذاتية اللي كتبها احمد الصفريوي ونشرها سنة 1954، اي فاش كانت عنده 39 سنه. كان كيعاود لنا فيها على الطفولة ديالو فاش كانت عنده 6 سنوات، اي l'époque ديال 1921. هي un en trois، عندنا نفس الهوية ولكن بثلاثة ديال différentes personnalités. الاولى اللي هي une personne qui écrit، اللي هو احمد الصفريوي l'auteur. deuxièmement، quelqu'un qui raconte، هو le narrateur، الراوي. وثالثا سيدي محمد qui parle. alors الاستنتاج ديالنا هو الفرق ماشي في الهويه، l'identité، وانما في الحقبة الزمنية اللي كندويو عليها وفي العمر ديال la personne اللي كتحكي او اللي كتكتب. فهادشي دارو لينا احمد الصفريوي باش يشارك معنا التقاليد والاعراف والثقافة ديال ديك الحقبة الزمنية من اعين طفل صغير وماشي من اعين شخص راشد.